عايزين ناكل حاجة حلوة وما عندناش وقت نقعد نعجن ونعمل فطير ونضيع وقتنا. تعال هقولكوا في 10 دقايق ازاي نعمل فطيرة ونحشيها بالكاسترد وتطلع بالجمال ده. بس قبل ما نبدأ الفيديو، لو مشتركتوش في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس، اعملوا لايك على الفيديو، علقولنا وقولولنا رأيكم ايه في اللي احنا بنعمله، وقولولي بتتابعوني منين. يلا بينا احنا نشوف هنعمل الفطيرة الحلوة دي ازاي. هجيب ورقة جلاش اي نوع انتوا بتحبوا تستعملوه، هفردها على الورقة بتاعتها كده، واجيب صينية مدهونة سمنة وهنزل فيها اول ورقتين وادهنهم بالسمنة كده بالشكل ده، وهخلي نص الورقة في الصينية والنص التاني هسيبه من بره، وهخليها هلف الصينية بالشكل ده، وكل ورقتين هدهنهم بالسمنة. هخلص كل الكمية ومش هخلي غير ورقتين في الاخر عشان اغطي بيهم الصينية. بعد ما رصينا الصينية هنبتدي نحضر للكاسترد. بجيب كوباية كبيرة، والكوباية ديت مقدارها كوبايتين بالكوباية المعيارية. بحط عليها 3 معالق كاسترد واقلبهم كويس وارفعهم على النار، وافضل اقلب فيهم لحد ما يبتدي يغلي معايا والقوام يتقل. هطفي عليها على طول، وبعدين هصبها في الصينية على الجلاش وهي سخنة. هبتدي اصب الكاسترد على طول بعد ما نزلته من على النار وهو سخن، وهفرده بسرعة. هفرده بالشكل ده، وهبتدي بقى اجيب الحواف بتاع الصينية اللي انا كنت مطلعاها من بره، اغطي بيها الكاسترد كده كله، وبعدين ادهنها دهنة زيت دهنة سمنة. هلم كل الحواف كده وادهنها. تمام كده، وهديها دهنة كمان بالسمنة، وبعدين هجيب الورقتين الباقيين. هجيب الورقتين اللي فاضلين وهحطهم على الصينية بالشكل ده، وهرفع الطبقة اللي تحت، وهدخل بواقي الورق تحت منها. شايفين انا بعمل ايه؟ عشان الوش بتاع الصينية من فوق يبقى متساوي كله زي بعض. هسويه كله بالشكل ده، وبعد كده هجيب السمنة وهدهنه كويس، وادخلها على فرن درجة حرارة 180 درجة، اولعه من تحت واسيبها تحمر فوق وتحت مع بعض. مش هنولع عليها شواية ولا اي حاجة. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. بسقيها بالشربات البارد، هي بتكون سخنة لسه طالعة من الفرن والشربات معايا بيكون بارد. طيب انا عملت الشربات ازاي؟ حطيت كوبايتين سكر، عليهم كوباية ونص مية وسبتهم على النار يغلوا، وعصرت عليهم نص ليمونة وسبتهم على النار يغلوا لمدة 10 دقايق من بعد ما يبدأوا غليان. وبعد كده طفيت عليهم وسبتهم يبردوا لحد ما الصينية استوت وبقت بالشكل الحلو ده. بطلعها اسقيها على طول وهسيبها بقى تبرد. هغطيها واسيبها تبرد ساعة كده، وبعد كده نجيب نحطها في الطبق ونرش عليها سكر بودر بالشكل ده، وبعد كده هحط عليها مكسرات من فوق، ارش عليها كمان مكسرات، فول سوداني، مكسرات اي حاجة موجودة عندنا بنزينها بيها كده. طبعا انا ما حطيتش سكر في الكاسترد، عشان كده زودت سكر بودر بيديها شكل حلو برضو من فوق مع المكسرات. وده شكلها بعد ما قطعناها. شايفين حلوة ازاي؟ سهلة وسريعة، ما بتاخدش وقت، 10 دقايق وبتكون جاهزة معانا. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو الفيديو عجبكم اعملوا لايك على الفيديو، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس، شيروا الفيديو لاصحابكم، قولوا لي بتتابعوني منين، وانا يهمني رايكم، اكتبوا لي في الكومنتات. اشوفكم على خير، باي باي.